بارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ازيكم يا بنات، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. معاكم روتين جديد وفيديو جديد، فيديو الفرحة بقى اللي كلنا بنحبه. ننضف تنظيفة سريعة كده، وكمان هنعمل الديكورات بتاعة رمضان. كل سنة وانتم طيبين، يا رب يبقى رمضان سعيد علينا كلنا. وفي شوية برضو حاجات كده عايزين نتكلم فيها مع بعض. يلا اول حاجة نبتدي الفيديو بتاعنا، هنقلع بقى كده الكوشنات بتاعة الركنة. طبعا انا هعمل النهاردة اوضة الركنة بس، الانتريه ان شاء الله بكرة والمطبخ بعد بكرة. يعني هنشوف التفاعل، برضو لقينا تفاعل ننزل بالفيديو التاني على طول. الفيديوهات كلها متصورة ما تقلقوش وموجودة. المهم بقى كده، الكوشنات ديت اللي انا كنت شارياها في الفيديو بتاع المشتريات، بجد شكلها حلو جدا وعجبتني. هي خامتها كتان، وتحسوا كده من قدام فيها القماشه اللي هي بتاعت الخيميه، فحاسه شكلها شيك جدا وشكلها حلو. عايزه اقول لكم ان الفيديو دوت متصور تقريبا من حوالي اسبوعين او اكتر. انا بحب ديكورات رمضان اعملها من تقريبا من نص شعبان كده. يعني شهر رمضان مش كفاية ان احنا نشبع من الاشكال بتاعت رمضان او الديكورات بتاعت رمضان او زينة رمضان عموما يعني. فدي الأوضة اللي احنا بنقعد فيها كتير، فانا ظبطتها كده من حوالي اسبوعين. فدلوقتي بقى انا عارفة ان في ناس كتير بتحب تفرش قبل رمضان ب5 ايام باسبوع، وفي ناس قبل رمضان بيومين. فطبعا نزلت الفيديو في الوقت دوت عشان اللي حابة تاخد افكار. المهم بقى، عايزه اقول لكم على حاجه، في شويه نصايح كده لازم نعملها واحنا صايمين. وهي قله الكلام، ما ينفعش واحنا صايمين ان احنا نتكلم كتير، ما ينفعش ان احنا نعلي صوتنا. وعايزه اقول لكم ان انا يعني العيال بيعصبوني بطريقه، انا على طول صوتي عالي. فطبعا الصيام فرصه ان احنا نتحكم شويه في اعصابنا، صوتنا يبقى هادي، ما نتكلمش كتير. يعني بلاش بقى جو بقى اللي هو اغسل المواعين وانا بكلم صاحبتي، لا، الشهر عايزين نستغله كله، يبقى كله عبادة. انتي لو انتي واقفة بتغسلي المواعين، تتسلي ازاي؟ اذكري ربنا، استغفري، صلي على النبي، قولي اي اذكار انتي بتحبيها، الاذكار الاقرب لقلبك يعني. انا بحب استغفر كتير وبحب اصلي على النبي، وطبعا ثواب الاستغفار والصلاة على النبي عظيم. فنحاول ان احنا نستغل وقتنا طول الصيام او احنا بنحضر الفطار، ان احنا نقول اذكار، نستغفر. لو تعرفي تحطي المصحف جنبك وتقري يبقى كويس، معرفتيش خليكي استغفري، ادعي. بلاش بقى الكلام اللي ملوش لازمة وقت الصيام، الكلام على قد اللي هو الكلام العادي. فاهمين يا بنات؟ المهم برضو الغيبة والنميمة، طبعا هو لو ما فيش كلام كتير مش هيبقى فيه غيبة ولا نميمة. يعني احنا بنقول نقلل من الكلام، لان ما هو مش مستحب ان احنا نتكلم كتير واحنا صايمين. فانتي لو فتحتي في الكلام، ممكن غصب عنك او غصب عن اللي بتكلميه هتجيب في سيرة حد، فانت كده هتبقي بتغتابي حد او بتنمي على حد. فطبعا دي بقى هي مش مستحبة، لا، دي من مبطلات الصيام، يعني صيامك بيبطل. فطبعا ابعدي خالص عن الكلام في التليفون اثناء الصيام. الجروبات اللي على الواتس مش شرط كلام بالبق، الكلام بالكتابة. الجروبات بتاعت الواتس بقى بتاعت الصحاب اللي احنا كلنا عارفينها، بلاش تنمي او تتكلمي على اي حد. استغلي وقت الصيام كله، اصحي من النوم، صلي الظهر، صلي العصر، ابتدي جهزي فطارك. لو انتي بتدرسي صلي برضو، وابتدي اقعدي ذاكري، ساعدي مامتك. اهم حاجة ان احنا نبعد خالص مع الكلام مع اي حد، عشان نبعد عن الغيبة والنميمة. الكذب يا بنات برضو من الحاجات اللي بتبطل الصيام. تعالوا بس نشوف هنا احنا عملنا ايه، وبعد كده نرجع نكمل كلامنا. انا فرشت المفرش دوت على الترابيزه، وطبعا دوت مفرش قديم مش جديد. بقت الديكورات اللي احنا جبناها هنشوف انا هعمل بيها ايه. فانا حسيت ان دوت ماشي مع اشكال الكوشنات، ورصيت بقى كده الفانوس على الكتب بتاعت الديكور، ودوت كان الشكل النهائي. طبعا حطيت فرع النور على الشجرة، وكفاية على الأوضة ديكورات كده، مش هحط لها أي زينة تانية، لأن الأوضة دي احنا بنقعد فيها كتير. وعايزة أقول لكم إن العيال بيشقلبوا الأوضة أصلا. فأنا لو علقت زينة أو مثلا لزقت في فرع النور، العيال مش هيسكتوا وهيشدوه طبعا وهيقطعوه. فممكن ابقى احط لهم فرعين نور كده في العالي شويه، او عند الشاشه. وده الشكل بقى واحنا طافيين النور وايدين الفرع النور اللي هو بتاع رمضان. بجد الاجواء حلوه جدا، وروائح رمضان خلاص هلت علينا اصلا. تعالوا بقى نروح كده نشوف التلاجة برضو عملت فيها ايه. انا ما بحبش احط في التلاجة من جوه زينة.
في ناس بقى بيجيبوا خيمية ويقطعوه يحطوا على الرفوف وعلى الرفوف اللي هي بتاعت باب التلاجة. انا بحب ازين باب التلاجة من بره، التلاجة من جوه بغسلها حلو وخلاص على كده. المهم بقى جبت الأذكار ديت، بجد بتخلي شكل التلاجة حلو جدا، ودوت الديكور اللي انا بعمله للتلاجة. ممكن نبقى نحط لها فرعين كده من الزينة على باب التلاجة، هتشوفوا معايا في الفيديو بتاع المطبخ. فبس كده التلاجة مش محتاجة اي حاجة تانية من جوه. بلاش افوره يا بنات، يعني نعمل ديكورات بس من غير افوره. كده نبقى احنا خلصنا الأوضة بتاعة الركنة. تعالوا بقى نيجي لتخزين البرتقال. بصوا، هو البرتقال موجود السنة دي معانا في رمضان، فاحنا مش هنخزن كتير، يعني ممكن اللي هو يبقى فيه احتياطي يكفينا اسبوع 10 ايام. فالبرتقال لما بيقعد في التلاجة بيقعد فترة طويلة. طيب لو حد بقى عايز يخزن برتقان، طريقة التخزين ان انتي بتعصريه وتحفظيه في اكياس، وتطلعي الاكياس دي تحطي عليها السكر، وهي دي الطريقة الصح لتخزين البرتقال. بس كده الفيديو بتاعنا خلص، انتظروني في فيديو تاني جديد.